كيتسد البيبان في وجهي، كلشي كيتسد في وجهي. انا خرجوني وما عنديش وليداتي ثلاثة النفوس، ها هما قبالتكم. الله غالب، والشتا كطيح والبرد، حويجاتي انا محولاهم عاد الناس تزقولي ما نلبسهم ما نحط لهم ما حتى شي حاجة. هادشي كنشوف كسيدنا الله يرحم لك الوالدين، الا ما شوف فينا احنا كنضيعوا، احنا كنموتوا. مسعودي بهجة ما دارتش فينا الربح، خرجتنا مرت البوندياني العربي، ولادها في فرنسا وراجلها في فرنسا، كيصيفطوا لها الفلوس وكتدير بهم وغالب عليها صحتها وغالب عليها الفلوس. حنا ما عندناش من غير الله سبحانه وتعالى، الا راجلي راه همه من عينيه وشوف فيا وجه الله فيها الدراري. هادشي يا سيدنا ما كنقدموا لك، ما كنقدموا حتى شي حد. رانا كنمشي للمخزن وكيتسد في وجه البيبان، رانا كنمشي لشي حاجة وهي فين كنمشي كيعيطوا لها كيقول لها تعالي هاد السيدة. راه اذا انا كنهضر وانتم كتشرحوا راسكم، وانتم كتفهموا راسكم، وانتم كتعرفوا. شوفوا هاد الحالة، شوفوا هاد الحالة، هاد الدراري كلشي كيضيع، خيمتي رابت، راجلي عمى. انا كنضرب الجفاف وكنمشي كنلقى ولادي فاسدين، كتقولي حويجات ولادي ما كنصيب لا ما نلبسهم ولا حتى شي حاجة، ما صيب حتى شي واحد اللي غادي يدير بيا الا شي مراة وشي ناس راهم قراو فيا الله في سبيل الله ودخلوا لي حويجات ولادي. انا كنضيع قبالتكم اسيدنا الله يرحم لك الوالدين. الله ياخذ المسعودي بهيجه مرت الام ديالي العربي، وولدها في فرنسا وراجلها في فرنسا. انا ما عنديش الله ليا جود، ضغات عليا وهذا المحل ضربت عليه تماره، ضربت عليه تماره. عليكم السلام ورحمة الله. ضربت عليه تماره وبنيته وعليته، وفي الاخر جات وريباتو لي وشاريه بالوثائق ديالي. كنمشي للمحكمة، كنمشي لكلشي، راجلي كاع سد في وجه البيبان. هي عندها الفلوس وكتدفع الفلوس، والله اعلم بينا وبها. فيما الوقت اللي كنمشي ليه تيعيطوا لها وتدور بيا هي والبنات وكلشي. ودابا جات خرجتني انا، خرجتني انا وثلاثة النفوس. ولدي كيقرا، ولدي عنده 12 عام ولا عنده مرض نفساني، ولدي ها هو تيقرا في الثالث، لا حنين ولا رحيم الى الله سبحانه وتعالى. الله يرحم لك الوالدين سيدنا، الا ما شوف فينا، شوف امتك حنا كنضيعوا. هادشي اللي غادا نقول. رانا تسد في وجه البيبان، كنمشي فين ما مشيت للمخزن اللي كنمشي ليه وبالوراقي ديالي وكلشي، وراجلي صافي الله ليا جود. كنقدم هاد النداء لسيدنا، شوف فينا محمد السادس، الله ينصرك، الله يرحم لك الوالدين. الا ما شوف هاد الفيديو كنقدم هاد النداء ليك وهاد الوليدات هما الشبان، هما ثلاثة الدراري، بنيه ووليد كيقرا في السادس وطفل كيقرا في الثالث، ما بقاوش يبغيو يمشيو للمدرسة والبيبان تسد في وجهي. بهيجه المسعودي خرجتني وريبات لي خيمتي، كنمشي للدار.